ليه مالك حاسبنا اليوم؟ اليوم الحساب. لك من اللي احمد، والله عم بحكي مع حالي، ايش بوكل الله. ايش معناتها انا عم بشتغل ببلاش يعني؟ لك ما هو ببلاش، بس انا المشكلة ما معي. وفي واحد فيه دلني قال لي ما لك غير تلعب لعبة ورق، قال لي إذا بتربح بتاخذ دبلون، عرفت؟ طيب روح العب، ايش عم تسوي هون؟ العاب ما معي، من اللي وين شلون بدي العب؟ دايني 200 دولار بلعب فيهم وبربحهم وبعطيك اياهم، 400 دولار بعطيك. ايوه يعني ظلمنا انت. يا عمي دايني 200 دولار يا احمد، برجع لك اياهم 400، وما هو حكي هيك عم بقول لك حكي انه برجع لك اياهم 400، 400 400 بكره بسلمك اياهم. كمان اذا بتعطيني اياهم 400 يا 4، بدي 4 كمان. شوف هلا يا عم تمام، هيا مثل ما قلت لك اذا ربحت راسا هذا هو مو اذا بربح انا، بربح انا خلص. انت ايش بدك؟ انا بدي اربحهم. ايوه يا سعدان. احمد بس ادعي لي يا رب اربح، يا رب يا رب. يا حبيبي. يلا احمد انت خيو ضبضب حالي بشكلاتك وانا راي، تمام؟ وانصرف روح. الصرفي ابوس الله الصرفي.